حبيت نشارك معاكم دي تروك انا فهمتهم، يعني راني كي انا كي نتوما. مي حبيت برك تعم الفائده هكذا بالحوايج اللي نفهمهم انا نشاركهم معكم. بالك نتوما تكونوا ما فهمتوهمش وتفهمهم عندي. والمعلومات اللي حنمدهم لكم سي جوست من طالبه، يعني راني كي انا كي نتوما. ملا نبداو لا فيديو تاع اليوم حتكون على البروميي تي بي في بيولوجي انيمال. دونك الناس اللي يقراو تي بي والناس دونك كامل راح تقراو لي تيسو بيان سور في ليستولوجي. الوغ نبداو في لوسون تاعنا تاع اليوم اللي هو راح يحكي على ليبيثيليوم. دونك انا اليوم راني جيت نشرح لكم باش نلحق لكم المعلومه باي طريقه. دونك مانيش نستعمل غير فرونسي، مانيش نستعمل عربيه، راح ندير ميكس بين كامل اللغات. المهم الفكره تلحق ليكم، و اون بليس دو سا تقدروا تخدموا. هذه هي البرينسيپ تاعي. دونك وعلى هذا الشيء على بالنا كامل بلا عندنا بروبليم فرونسي باسكو حياتنا كامل نقراو بالعربيه بخي لا فاك ان فرونسي. دونك واش درت انايا كي كنت نقرا كاين واحد لي مو اللي جاوني صعاب واللي ما خلاونيش نفهم لي تيرم، لا قصدي لي تيرم هذوك ما خلاونيش نفهم واش بيان لا لوسون. دونك واش راح درت، رحت طميتهم شرحتهم هكذا باش نقدر نفهم بيان ونحفظ بيسك لازمك تحفظيهم وما تقدريش تحفظيهم بلا ما تكوني فهمتها. نبداو باول اول ايتاب في الفيديو تاعنا هي لي مون كلي. برومييرمون عندنا ان سيلول جوينتيف، خلايا مترابطه جوينتيف هكا قدام بعضهم وكاينه روابط بيناتهم. السيلول جوكستابوزي سي خلايا متجاوره، سيلول قدام سيلول. عندنا تيسو كونجونكتيف سي هو النسيج الدموي. عندنا غلاند سي الغده، هذه نستعملوها بزاف شفاولها. عندنا كافيتي سي ان صافي التجويف. عندنا ميكروفيلوزيتي سي الشعيرات. عندنا فاسكولير سي الاوعيه الدمويه، هادو سي لي مو. عندنا من الجهه الاخر سي مو بصح عندهم شرح طويل ماشي كلمه بكلمه. عندنا ليستولوجي. ليستولوجي كي نقول لكم الهيستولوجي اول حاجه تجي في بالكم سي التيسو. ليستولوجي سي لا سيونس كي ايتودي لي تيسو، يعني المكونات ديالها لي فونكسيون ديالها. هذا العلم الذي يدرس لي تيسو نعيطوا له هيستولوجي. لا لام بازال ولا لا ممبران بازال، لا لام ايتيغال ممبران بازال. وشنو لو رول تاع لا ممبران بازال ولا لا لام بازال؟ سي لي زيشانج، وهنايا درنا لي زيشانج اونطخ لو تيسو كونجونكتيف اي ليبيديرم ديالنا. عندنا غلاند سي قلنا لا غلاند هي الغده وشنو البرينسيپ تاعها علاش مخدومه الغده؟ سي لا سيكريسيون. لا سيكريسيون ça veut dire الافرازات كيما الغده الليمفاويه كامل الغدد المهمه ديالهم هي الافرازات. افاسكولار سي ان انسومبل دو فيزو سانغان. افاسكولار سي مجموعه من الشعيرات الدمويه. اكزو اندو. اكزو سي داخلي، اكزوكرين. اكزو اي حاجه تبدا باكزو يعني داخلي، اندو يعني خارجي. دونك هادو هما لي موكلي اللي لازم نكونوا نعرفوها. ابخي نروحوا ليبيثيليوم. واش معناتها ليبيثيليوم؟ منين يتكون، كيفاش يتغذى، وشنو هما لي تيب ديالو وواش خدمته. هادو هما الاهم حوايج حنطرقوا ليهم. عندنا ليبيثيليوم. كي تسمع ليبيثيليوم عرف بلي يتكون من 3 حوايج برينسيبال. الحاجه الاولى سي دي سيلول اوف كورس، كامل لي تيسو يتكونوا من لي سيلول. عندنا سيلول جوينتيف اي جوكستابوزي، هام ليك 1 2 3 سيلول الي جوينتيف هاهم لي جوان يعني متلاصقين و جوكستابوزي قدام بعضهم. عندنا ان ممبران بازال ولا اون لام بازال، هاي اللي جايه من تحت هي اللي تسمح لنا بالزيشانج. وعندنا ان تيسو كونجونكتيف اللي محطوط عليه كامل هذو لي سيلول اللي طمهم لنا. دونك عندنا سي لي جوان كيما راكم تشوفوا اللي يربطوهم. عندنا لا لام بازال، عندنا تيسو كونجونكتيف اللي فيه الماكله تاع الليبيديرم ديالنا ولا لام هي اللي تدخلهم. عندنا بعض الملاحظات اللي لازمنا نعرفوهم على الليبيثيليوم. الملاحظه الاولى سي ils ne sont pas vascularisés et يعني محطوطين فوق تيسو كونجونكتيف. قلنا ما فيهم شعيرات دمويه، يعني ما يتغذاوش عن طريق الشعيرات الدمويه، يتغذاو عن طريق لا ممبران بازال. ils sont polarisés، هذه حاجه مهمه باسكو من بعد في الكلاسيفيكاسيون لازمنا نعرفوها. دونك عندها دو بول ابيكال اللي هو السهل اللي دائما نتلاقاو به. لو بول ابيكال يجي عنده قدام الضوء، يعني كونيكتي كونتاكت افيك لا لوميير، ديزولي
دونك وين تلقى الضوء عرف بلي هذاك هو لو بول ابيكال. لو بول بازال يجي محطوط على لا لام بازال. دونك هنا في الديسان لو بول بازال يجي تحت هاولي قدام لا ممبران، ولو بول ابيكال يجي قدام الضوء. الضوء يجي من الفوق. هذه واحده. عندنا يجي محطوط على الاخر قلنا تيسو كونجونكتيف. والله هذه قلناها. وعنده دو تيب دو غون تيب. عندنا ليبيثيليوم دو ريفيتمون اي ليبيثيليوم غلوندولار. دونك قلنا عندنا كاين زوج، ليبيثيليوم ريفيتمون اللي راح نبداو به، وليبيثيليوم غلوندولار. ليبيثيليوم دو ريفيتمون. ليبيثيليوم دو ريفيتمون واش خدمته ولا وين نلقاوه في لو كور هومان؟ عندنا دو تيب 5 دو تيب. لو تيب الاول سي دون ليكستيريور دو كور، يعني نلقاوه داخل جسم الانسان. نو الاكستيريور سي خارج جسم الانسان. برينسيبالمون كنقولوا خارج جسم الانسان سي في الابيديرم، يعني في البشره. في البشره ديالنا نلقاوه. عندنا الانتيريور دو كور كيما يعني داخل. وين نلقاوه لداخل؟ ماشي في كامل بلايص، نلقاوه في التجاويف، في دي كافيتي، كيما التجويف تاع الانبوب الهضمي ولا التجويف تاع الحنجره. يعني ثم وين نلقاوه. دونك كاينين دو تيب برينسيبال دو ابيثيليوم دو ريفيتمون. عندنا دون ليكستيريور دو كور سي دون ليبيدير، و l'intérieur du corps dans le tube digestif. باش نطقها. المهم اللي فهمتها لكم. دونك نلقاوها في الانبوب الهضمي والحنجره. عندنا لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون باش نعرفوا نفرقوا بين لي زيبيثيليوم. عندنا لو كريتير نيميرو 1 سي لو نومبر دو سيلول. لي نومبر دو سيلول كما كنتو هنا راني رسمتهم لكم. عندنا كيكون سيلول وحده، كوش اون سول كوش دو سيلول، نعيطوا لها اونستراتيف، يعني كاينه اون سول كوش ما كاش دوطخ كوش فوقها، سي اونستراتيف. عندنا دوزيام سي بلو ستراتيف. ça veut dire que plus ستراتيف يعني ستراتيف وحده، بلو اكثر من وحده. هنا اون معناتها وحده، وهنا اكثر من وحده يعني وحده فوق وحده. عندنا بسودو ستراتيف. بسودو ستراتيف واش معناتها اكثر من سيلول اون بلوس دو سا ماهمش مرتبين كيما هنا، يعني مخلطين كما راكم تشوفوا هنايا. كل وحده كيفاش جايه الشكل ديالها ماشي كيما هذه وهذه كيكون عندنا فوتوغرافي ولا يمدو هنا في ليكزامان ولا في الانتيغو كيفاش نفرقوا بيناتهم. نعطيكم عفسه. هنايا لي نوايو جايين قدام بعضهم، وهنا لي نوايو جايين مخربشين. دونك عندنا 3 تيب برينسيبال. عندنا في لي نومبر دو كوش اونستراتيف، بلو ستراتيف اي بسودو ستراتيف. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الزوجه تدخل مع لي نومبر دو كوش اللي هي ابيثيليوم سامبل وابيثيليوم ستركتوري. ليبيثيليوم سامبل واش معناتها يجي جينيرالمون يعني باين فيه وحده. عندنا اون سول كوش تاع لي سيلول، فيه لا ممبران بازال ولا لا لام بازال، وهذا مكان ويدخلوا فيه يعني يدخلوا فيه الجميع العديد من الانواع. دونك نحاول نقولهم لكم. وليبيثيليوم ستركتوري يعني فيه دو كوش او بلوس، يعني يا فيه 3 يا فيه 4 و اكسيتيرا اكسيتيرا. هاوليكم هنا في لي ديسان، هاوليكم سامبل كيف اون سول كوش و بليزيور كوش ستركتوري. عندنا هذه الحاجه الاولى، الكريتير الاول. الكريتير الزوج سي لا فورم دو لا سيلول. قلنا لا فورم دو لا سيلول. لا فورم دو لا سيلول لي بلو سوبرفيسيال، يعني لا فورم تاع لا سيلول اللي جايه من الجهه الفوقانيه. اوكي. عندنا لا بروميير تيب سي دي يجي غير هكا صغير، ما يجيش طالع، يجي غير هكا ثم يدور، ما عندوش زعما شكل هكا رباعي ولا نعيطولو بافيموندوز. عندنا سي كوبيك اللي يجي كارو بصح صغيور، وعندنا اللي يجي طالع بزاف يعيطولو بريزماتيك. وشايفين كيفاه. دونك هنايا هام ليكم عندنا كيجو هكا غير شويه هابطين، عندنا كوبيك وعندنا بافيمونتو طالعين بزاف.
Troisième critique, non, troisième, différenciation de apical. وشنو عندنا اذا تشفيتو قبيله واش حكينا على لي ميكروفيلوزيتي. الميكروفيلوزيتي راني مرسمتهم لكم هنا، جايين كلي شعيرات هكا. ميكروفيلوزيتي جايين شعيرات هنايا، شوفوا جايين. هذا هو الشكل العام ديالها. عندنا واحد الكات برينسيپ، باسكو كاينين دوطخ نورمالمون دو دوطخ اللي حنا ما نقراوهمش. عندنا المهم هادو كات هما لي برينسيپ. عندنا الاولى سي اللي يجو كامل متساويين في الطول، يجي قد بعضهم ومشي طالعين بزاف، جاي غير شويه. بلاتو ستيري وي. عندنا دوزيام اللي يجو طوال بصح يجو كامل يخلصوا في بوين واحد، زعما يجيو كامل رايحين الاتجاه واحد. اكو شايفين هنا الشكل ديالهم كيفاه، وراهي هاني جايين كامل طوال ويروحوا كامل لنقطه واحده، يعيطوا لهم ستيريوسيل. عندنا اللي جايين كل وحده الطول ديالها، وحده طويله وحده قصيره، يعني الطول تاعهم غير متساوي والحجم تاعهم وحده كبيره وحده صغيره. وعندنا هذو الشي يعيطوا لهم بوردور اون بروس. عندنا الكاتريام اي لا ديرنيير واحد فيهم اللي يجوا بعاد على بعضهم، يجوا مشتين مش قدام بعضهم، يعيطوا لهم لي سيل. خليني كامل دايرتهم من هنايا، زدتهم باسكو كنا غير 3 وزادونا هذه لي سيل. ابخي نروحوا للكريتير نيميرو 4، لا ديرنيير كريتير اللي هو بريزونس دو سيلول بارتيكولي. لي سيلول بارتيكولي يعني كاين دو جور، سيلول ميكوز بلوتو. لي سيلول ميكوز هادو شنو هما؟ دي سيلول سيلندريك فيهم لو بول ابيكال باين، اللي يقول لكم لازم حنا نبين نعرفوه، يعني نشوفوه كي يحطوا لنا ميكروغرافي هكا نعرفوا راه لو بول ابيكال. عندهم نوايو اوفويد بازال اي بول ابيكال ريش اون فاسك. دونك هذا ميبانش، المهم كوم بلي كاينه بول و نوايو اوفويد. دونك هذه سيلول اسمها سي ميكوز. وكاين دي سيلول اللي مسؤوله على سينتيز لا كيراتين. دونك كي يكونوا كاينين هادو لي سيلول هادو يبينوهم لكم، نقدروا حنا كي تعرفوهم معناتها بريزونس دو سيلول بارتيكولي، معناتها ايبيثيليوم دو ريفيتمون. هاي لكم نعرفوا فرقوا بين ايبيثيليوم دو ريفيتمون و ايبيثيليوم دو غلاندولار. عندنا الفونكسيون تاع ليبيثيليوم دو ريفيتمون. عندنا 3 برينسيبال فونكسيون اللي هما لو موفمون، باسكو لي سيلول كاين سارتان سيلول اللي تدخل فيهم هذا الابيثيليوم واللي هو يساعدهم على الحركه لي زيشانج. وعندنا بروتكسيون شيميك، لي 3 برينسيبال. دونك واش كاين حوايج لازمكم تكونوا عارفينهم وتعرفوا تفرقوا بيناتهم في ليبيثيليوم دو ريفيتمون وبخصوص هادو لي 3، باسكو هادو هما يحسدوا لهم نقطه، كل وحده عليها بوين. يقول لك شنو هذا، يعطيكم ميكروغرافي يقول لكم شنو هذا، اعطوني لو نون تاع هذا ليبيثيليوم، تروحوا تعدوا لي نومبر دو لا سيلول وتقولوا لهم شنو هي عليها بوين. لا فورم دو لا سيلول كيفاش تكتبوا لها عندكم بوين، و ديفيرونسياسيون دو ابيكال تكتبوها لها عندكم بوين. كيما هذا زعما لو رول ديالهم كامل ما يعطيكمش عليها بزاف فونكسيون، اللي يعطيكم عليها بزاف سي هادو. دونك انا كملنا من ليبيثيليوم دو ريفيتمون، نروحوا ليبيثيليوم دو غلاندولار. ليبيثيليوم غلاندولار سي جبل